Aujourd'hui, on va se retrouver dans une nouvelle vidéo. La vidéo va les exercices, comme vous voyez. On va commencer l'exercice de la série de la vidéo les exercices précédents. Donc, l'exercice الثاني غنهضروا فيه aussi على les alcanes. نحاول انني نديتاييه معكم والا جاكم ماشي suffisant نحاول انني نزيد لكم هكا quelques exercices supplémentaires. ما عنديش انا مشكل. il suffit de me laisser des commentaires باش انني زعما نعرف شنو l'opinion ديالكم. sinon نبداو لا فيديو ديالنا على بركه الله. Bon, l'exercice, شنو عطينا؟ قالوا لنا une cétone A de masse molaire 58 grammes subit la suite des réactions suivantes. أول حاجة كنشوفوا بأن عطينا في الرياكسيون الأولى le substrat ما كاينش inconnu عاد مسميناه هو A وقالوا لنا في l'exercice هذاك A c'est une cétone. حنا شنو كنعرفوا بان لا سيتون كتكتب لنا سو لا فورم سويفونت R C double liaison O R prime. هذاك R ممكن تكون كتشبه ال R prime ممكن يكونوا ديفيرونت. حنا دابا غادي نخدموا ليكزارسيس وغنشوفوا واش يكونوا بحال ولا ديفيرونت. سينون قبل ما نبدا معكم لا ريزوليوشن راه خليت لكم هنا واحد لو بتي رابيل ديال لي رياكسيون اللي غادي نخدموا بهم في هذا ليكزارسيس هذا. خليوهم حداكم جانبا باش انكم تستافدوا هكا منهم ويجيوكم ساهلين. ما تبقاوش عاد كتقلبوا في الوراق، خليهم هكا مكتوبين باش تطبقوهم على ليكزارسيس. دونك قلنا بان نبداو دابا لا سوليسيون. قلنا بان اون سيتون سيكري سو لا فورم ار سي دوبل ليزون او ار بريم وعطاونا كوم دوني بان لا ماس ديال هاد لا سيتون كامله اللي هي انكوني بالنسبه لينا خصنا حنا نقلبوا عليها. عطاونا لا ماس ديالها هي 58 غرام. حنا بما ان لا سيتون كتكوننا من جوج ديال لي سوبستيتيون وكتكوننا من واحد الكربون دوبلمون ليي من واحد الاكسجين. دونك فان لا ماس ديال هاد لا سيتون كامله شنو هي لا ماس ديال هاد ار زائد لا ماس ديال هاد ار زائد لا ماس ديال لو كربون زائد لا ماس ديال الاكسجين هي اللي غتعطينا لا ماس ديال ا كامله اللي هي 58 غرام. دونك حنا دابا شنو كنحاولوا نديروا؟ كنحاولوا نقلبوا على هاد الار والار بريم، يعني نقلبوا على لا سيتون زعما كيفاش كتكتب شنو هما ار شنو هما ار بريم. وهذا الشيء غنقلبوا عليه دابري لا ماس لحقاش ما كناش نقلبوا عليه اوترومون. غنلقاو لا ماس ديال ار غنلقاو لا ماس ديال ار بريم وغنحاولوا نخرجوا منهم شحال عندنا لو نومبر ديال لي كربون وشحال عندنا لو نومبر ديال لي اش. دونك كنكملوا لا سانتيز ديالنا او لاناليز ديالنا. عندنا هنايا ام ديال ار زائد ام ديال ار بريم زائد غنعوضوا لا ماس ديال لو كربون اللي كنعرفوها كتساوي لنا 12 لا ماس مولير ديال الكربون ولا ماس مولير ديال الاكسجين اللي هي 16 كتساوي لنا 58 غرام. دونك لا ماس ديال ار زائد لا ماس ديال ار بريم كتساوي لنا هاد لا ماس توتال اللي عطينا هما نحاول نكتب لكم بهذا هاد لا ماس توتال اللي عطينا هما ناقص هاد لا ماس هادي ديال سي دوبلمون لي او. دونك شنو كتعطينا 30 غرام. دونك كتعطينا 30 غرام. هاد 30 غرام الا جينا نخرجوا منها جوج ديال لي ماس ديال لي كربون. كل كربون ب 12 غرام 12 غرام بار مول نورمالمون. هي غتعطينا جوج ديال لي كربون اللي يعطينا 24 غرام. دونك 30 ناقص 24 شنو غتبقى لنا؟ غتبقى لنا 6 غرام. داك 6 غرام غادي نعوضوهم بلي اش كون فو فوايي هنايا. درت لكم 30 غرام شنو كتعادل لنا جوج ديال لي زاتوم ديال الكربون ب 24 غرام و6 ديال لي زاتوم ديال الهيدروجين ب 6 غرام. مثلا كون كنعطيونا واحد لا ماس وحده اخرى نحاولوا اننا نخرجوا منها لو نومبر ديال لو كربون تيل كو الا حطيناه هنايا يكون بربعه ديال لي ليزون ويكون بيان سور ليي لهاد لو كربون اللي هنايا يكون عنده 4 ديال لي ليزون. يا اما غادي وحده منهم بيان سور غتكون مع هاد الكربون والثلاثه الاخرين غيكونوا مع الكربون اللي حداه او لا مع لي هيدروجين. دونك على حساب لا ماس اللي عندنا ديال لي راديكو او لي سوبستيتيون كنخرجوا شحال ديال لي كربون ممكن يعطيونا وشحال ديال لي اش ممكن يعطيونا. اي بار لا سويت غنلقاو بان لا سيتون ا عندنا قلنا بان لقينا الار الاولى
باردون لقينا الار الاولى اللي نقولوا نسميوها ار لقيناها عندها ان كربون مع 3 ديال لي زيدروجين والار الثانيه لقينا عاوتاني ان كربون مع 3 ديال لي زيدروجين هي هادي CH3 CH3 خلاص سي او راه ديال لاسيتون دونك لاسيتون ا ديالنا اللي غادي نبداو بها هاد لا سويت ديال لي رياكسيون هي CH3 سي دوبل ليزون CH3 دابا ندوزو لا رياكسيون الثانيه لا رياكسيون نورمالمون الاولى حنا دابا يلاه قلبنا على لا رياكسيون الاولى شنو قالوا لنا خذوا هاد لاسيتون هادي هيا حطيناها هنايا وزيدوا عليها زد ان اون بريزونس اتش سي ال فاش كتفكركم هاد لا رياكسيون في لا رياكسيون دو كليمانسن بيان ايفيدون سي بيان ايفيدون لحقاش هي اللي عندنا كوم رياكتيف او لا كاتاليزور عندنا زد ان اون بريزونس ولا دون ان ميليو اسيد شنو كتوقع لنا في هاد لا رياكسيون هادي كنحاولوا اننا نشونجيو هاد سي دوبل ليزون او بسي اتش 2 هي اللي درنا دابا وغيعطينا واحد لو كومبوزي بي هادي دونك لا رياكسيون الاولى و لو برودوي اللي عطاونا هو بي او اللي خرجنا هو بي دوزو دابا لا رياكسيون الثانيه لا رياكسيون الثانيه شنو قالوا لنا خذوا بي ها هو هذا H3C CH2 CH3 وديروا له واحد لا كلوراسيون اون بريزونس ديال ليرادياسيون يعني غنزيدو عليه X2 في هاد لو كا عطاونا CL2 ممكن مثلا في لو كا واحد اخر عطاونا BR2 الا بغيتو مثلا خدموها BR2 شوفوا شنو غتعطيكم هاد لا رياكسيون هادي فاش كتفكرنا في لا سبستيتيوشن راديكالير ديال لي زالكان لا سبستيتيوشن راديكالير normalement كدوز لنا من 3 ديال لي زيتاب ايتاب دينيسياسيون ايتاب دو بروباغاسيون اي ايتاب دو تيرمينيزون حنا ما غاديش نديرو هاد لي زيتاب كاملين لحقاش اون ديتاي با لو ميكانيزم حنا شنو غنديرو ديك ليتاب ديال تيرمينيزون التاليه اللي هي شنو غتعطينا وهي نورمالمون هنا ماشي تيرمينيزون هنا غتكون عندنا ليتاب ديال البروباغاسيون اللي غيلصق لنا فيها ار مع الاكس دونك حنا كنعرفوا بان نحاول انني نشرح لكم رابيدمون لحقاش هادشي راني خدمته في ليكزارسيس اللي فات وفي الكور دونك ما كاينلاش ندخلوا في بزاف ديال لي ديتاي شنو عندنا هنايا عندنا CH3 CH2 CH3 ياك غنزيدوا عليها CL هاد CL غنزيدوا عليها بيان سور CL2 زائد غادينا تلصقنا CL وحده والاخرى غادي تمشي غادي تجينا هي CL بوان دونك هاد CL عندها جوج ديال الاحتمالات يا اما غتلصق لنا في هاد لو كربون يا اما غتلصق لنا في هاد لو كربون غتقولي لي علاش ما تلصقناش في هاد لو كربون سي لا ميم شوز لحقاش هذا راه سيميتريك هاد الالكان هذا الي سيميتريك دونك راه بحال لصقت هنا لا ميم شوز ما كاينش فرق حتى او نيفو ديال لا نومونكلاتور غتبقى لا ميم شوز دونك حنايا هاد الكلور هذا عندنا قلنا جوج الاحتمالات اما تلصق لنا هنا اما تلصق لنا هنا وعليها غتعطينا جوج ديال لي برودوي النوب الاولى لصقت لنا هنا والنوب الثانيه لصقت لنا هنايا عطاتنا في الاول CH3 CH2 CH2 CL فاش لصقت هنا والنوب الثانيه CH3 CH فاش لصقت لنا في الوسط CL CH3 دابا هنايا ما غنجيوش نعطيو لي نوميناسيون اللي عطاونا ديال في البرودوي كما كتشوفوا في ليكزارسيس عطاونا قالنا غيعطيونا جوج لي برودوي اللي هو سي و دي حنا خصنا نرجعوا نقراو لي نونسي مزيان حاولوا انكم فاش تكونوا كتخدموا ليكزارسيس بقاو تنتبهوا مزيان لي نونسي شنو كيقولوا لنا هنايا دوني لي ستركتور دي برودوي AAH يعني غنديروا هاد لا سويت ديال لي رياكسيون sachant que le composé C est symétrique et a deux substituants méthyle يعني symétrique هذه اول حاجه وعنده جوج لي سبستيتيوشن ميثيل فهادو قبل ما انا ما ندير لهم لا نوميناسيون شكون اللي فيهم هنا سيميتريك وفيه جوج ديال لي غروبمون ميثيل هو هذا ها الميثيل الاول ها الميثيل الثاني دونك هذا هو اللي غنسميوه لو كومبوزي سي هنا بحال عطاونا واحد لا كونديسيون ما قالوناش غير يعطيو هكا السميه كما كانت ولكن عطاونا واحد لا كونديسيون سو كو هاد لو كومبوزي سي خصو يكون سيميتريك وعنده جوج ديال لي غروبمون ميثيل دابا ندوزو لا رياكسيون الثالثه بون في لا رياكسيون الثالثه شنو قالوا لنا خذوا هاد الكومبوزي دي و سي اللي صوبتو وديروهم اون رياكسيون مع لو صوديوم مع Na شنو هي لا رياكسيون اللي كناخذوا فيها واحد الار اكس نورمالمون هاد السي و دي راهم دي ار اكس واحد الالكان لاصق فيه اكس الكان الوجيني هانتوما هاد ديجا كنت كاتباها هنايا ار اكس هادو سو سون دي ار اكس دونك ار اكس زائد ار اكس اولا كما كتبت لكم في الغابيل
جوج ار اكس. دونك قلت لكم فاش كتكون عندنا جوج ار اكس اون رياكسيون مع ان ا كتلصق لنا ار مع ار زائد جوج ان ا اكس. حنا هنايا عندنا ار و ار ديفيرون. عندنا هذه انا اعتبرها انا كتبتها لكم هنايا، اعتبرنا بان ار هي CH3 CH2 CH2 واعتبرنا بان ار بريم هي H3 CH CH3. تبان هنا بان واحد الاش ناقصه وهنا واحد الاش ناقصه، راه غير حيت بحال بغيت غير نخرج لكم من هذا من زعما من لا بارتي الثانيه من لا رياكسيون اللي هي كتكون عندنا ار زائد جوج ان ا اكس. غير بغيت هاد لي ار هادو باش نبينهم لكم هنا بانهم ديفيرون كتبتهم لكم هكا. اما راه نورمالمون خاص يكونوا لي اش غير بحال فكيتهم على بعضياتهم وصافي. ديك لا ليزون اللي كانت كتجمعهم هي اللي غتكمل لي اش اللي ناقصين هنايا. دونك هنايا في هذا لو كا هذا قلت لكم بان ما عندناش ار عندنا ار وعندنا ار بريم. دونك شنو عندنا في هاد لا رياكسيون هذه؟ قال لك عطينا ثلاثه لي برودوي، عطينا او و اف و جي. كاين يقول علاش عطينا ثلاثه لي برودوي، علاش ما عطيناش غير برودوي واحد ولا غير جوج؟ هنا عندنا قلت لكم ار و ار بريم، يعني المره الاولى غتغياجي لنا ار مع ار مع راسها، يعني هذه مع راسها، ومره غتغياجي لنا ار بريم مع ار بريم، ومره غتغياجي لنا ار مع ار بريم. غتقولوا لي علاش بالضبط غير ثلاثه ديال لي برودوي؟ مثلا سوبوزون خدينا مثلا عطاونا ثلاثه ديال بحال عطاونا في هاد لا رياكسيون الثانيه ما عطاناش غير دي و سي، عطانا بحال دي و سي و في مثلا. راه فاش غادي نجيو نديرو هاد لا رياكسيون هادي اللي هي رياكسيون دو فيرت، شنو غادي نديرو فيها؟ غادي يغياجي لنا دي مع دي والسي مع سي وفي مع في والدي مع في والسي مع في، وشكون واحد اخر اللي مازال ما غياجاش مع في مع دي والسي مع دي. عطينا 6 ديال لي برودوي. فهمتوا كيفاش؟ يعني داكشي سا ديبون لي رياكتيف اللي غادي نخدموا بهم لا رياكسيون دو فيرت هي اللي كتعطينا لو نومبر ديال لي برودوي فينال. دونك جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. هنايا كما كتبت لكم فاش غتغياجي لنا ار مع راسها غتعطينا هذا لو كومبوزي هذا، فاش غتغياجي لنا ار بريم مع ار بريم غتعطينا هذا لو كومبوزي هذا، وفاش غتغياجي لنا ار مع ار بريم غتعطينا هذا لو كومبوزي هذا. وهنا ما عطاوناش اون كونديسيون، ما قالناش زعما خاص يكون اف هكا و او هكا و جي هكا، داكشي علاش قلنا كتبناو غير هكا سكسيسيفمون او اف جي. ندوزو دابا لا رياكسيون الرابعه. لا رياكسيون الرابعه شنو قالوا لنا غتاخذوا لو كومبوزي سي اللي هو هذا اللي قلنا بان فيه جوج ديال لي ميثيل هو سيميتريك، وغادي تزيدوا عليه ام جي اون بريزونس ديال لاتير. واحد البنت كانت سولاتني قالت لي شنو هو لو رياكتيف اللي كنديروا مع هاد لا سبستيتيوشن دانالوجينور دالكين، شنو هو لو رياكتيف اللي كنديروا؟ انا ما كنتش قلت لكم لو رياكتيف فاش قلت لكم لا رياكسيون اون جينيرال، ولكن هنايا لو رياكتيف كيكون هو لاتير. دونك هنا on est devant la réaction ديال la substitution d'un halogénure d'alkyle bien sûr par le magnésium. شنو غيوقع لنا؟ هذه لا بروميير ايتاب، يعني ان هاد الام جي شنو غادي يدير؟ غيمشي يدخل ما بين سي اش و سي ال. هي اللي درت لكم هنا، غير كتبتها لكم اوترومون، تكتبوها كما بغيتو. كان بامكانكم مثلا ديروا هاد عاود ما تكتبوها الكتابه هذه، غنكتبها لكم هنايا. ديروا مثلا سي اش 3 سي اش 3 ام جي سي ال، سي لا ميم سي بون. هذه لا بروميير ايتاب كتعطينا فاش كنديروها كتعطينا لو برودوي اش. لا سانكيام رياكسيون شنو قالوا لنا خذوا داك لو برودوي اش زيدوا عليه دي اللي صوبنا في لا رياكسيون الثانيه اللي هو سي اش 3 سي اش 2 سي اش 2 سي ال، حتى هو واحد لالوجينور دالكيل، وزيدوا عليه زيدوه واحد على واحد، وخاصو يعطينا لو كومبوزي جي. يعني خصنا نرجعوا لهاد لو كومبوزي جي ديال لا رياكسيون 3. كيفاش غادي نديرو؟ غادي نجمعوا هذا مع هذا وهذا مع هذا تو سامبلومون. غنبداو نحاول باش يعطينا لو كومبوزي جي تيل كيلي. غنبداو بهاد سي اش 3، درنا سي اش 3 سي اش 2 سي اش 2 ها هي، وزدنا عليها سي اش 3 سي اش 3 زائد بيان سور ام جي و سي ال زائد سي ال هي سي ال 2 زائد ام جي سي ال 2، وهذا لو برودوي هذا هو لو برودوي جي. سي بون. دابا ندوزو لا ديرنيير رياكسيون اللي هي لا رياكسيون 6. شنو قالوا لنا نديرو فيها؟ قالوا لنا خذوا هذا لو برودوي اش ديال لا رياكسيون 4 هذا وزيدوا عليه، ما هاد المره ما تزيدوش عليه دي، زيدوا عليه سي. هاد لو كومبوزي سي اش 3 سي اش سي ال سي اش 3 انالوجينور دالكيل. شنو خصو يعطيكم؟
خاصو يعطينا لو كومبوزي او. هاد لو كومبوزي هذا ديال لا رياكسيون 3 انا كتبها لكم هنا ما كتبتهاش. خاصو يعطينا لو كومبوزي او. شنو غادي نديرو بيان سور لا ميم شوز نحاولوا اننا نشدو هذا نزيدو على هذا وهذا نزيدو على هذا تو سامبلومون. غتبقى لها يعطينا لو كومبوزي او. ولا بغيتو تكتبوا اوترومون كتبوه بهذه الطريقه. شنو هاد الطريقه كيفاش درنا لها؟ غتاخدوا قلنا حنا غنزيدو هذا لا يعني غتاخدوا هاد السي اش اللي هنايا ها هو هذا نديرو له السي اش 3 ديالو السي اش 3 ديالو عاوتاني هاد السي اش اللي هنايا نديرو له هناك عاود ما تجيه السي اش بوحده غتجي السي اش 3 جوج ديال لي اش خداهم من هنايا والسي اش 3 اللي هنايا هو هاد لو رياكتيف هذا بيان سور زائد ام جي سي ال 2. ها هي هذه هي لا كيسيون الاولى. دابا ندوزو لا كيسيون الثانيه. لا كيسيون الثانيه شنو كتقول؟ قالوا لنا donner d'autres produits à partir desquels on peut préparer B en une seule étape. يعني شنو هما لي برودوي او لا مثلا لي سبسترا ولا لي كومبوزي اللي منهم ممكن نصوبوا لو كومبوزي بي. شنو هو لو كومبوزي بي؟ انا كتبت لكم هنا هو CH3 CH2 CH3 الكومبوزي بي اللي خدمنا في لي رياكسيون من قبيله. هاد CH3 CH2 CH3 سي ان الكان وهما شنو قالوا لك هنا à partir de quel on peut préparer يعني on parle de la préparation. يعني شنو غنديروا هنا عندنا الكان وعندنا بريباراسيون يعني علاش غنهضروا على لا بريباراسيون ديال لي الكان لي رياكسيون الاولى ديال لا بريباراسيون ديال لي الكان هيدروجيناسيون à partir d'un alcène هيدروجيناسيون d'un alcène رياكسيون دو فيرس كليمانسين انسي دو سويت. هنا عندنا مثلا جوج انا نعطيكم جوج ديال الاختيارات اولا جوج ديال الاقتراحات. ممكن نديرو ا بارتير د لا رياكسيون دفيرس يعني ننطلقوا من واحد لالوجينيور ننطلقوا من واحد الار اكس ونخرجوا في ان الكان او لا ا بارتير تو سامبلومون ا بارتير دون هيدروجيناسيون دان السين. هذه اسهل حاجه يعني غادي نحاولوا اننا هاد لو كومبوزي بي شنو غنديروا له غنزيدوا عليه واحد الرابطه نردوه ان السين ونديروا له الهيدروجيناسيون باش نخرجوا فواحد الالكان. انا نبدا معكم هذه لحقاش هي سهله. ا بارتير دان هيدروجيناسيون دان السين شنو درنا هاد لو كومبوزي بي حاولنا اننا نردوه ان السين. شنو درنا له زدنا له واحد الرابطه هنايا بيان سور الا زدنا رابطه هنا يعني نوريكم هنا في الكومبوزي العادي راه واحد الاش غادي تمشي لنا دونك غتبقى لنا غير سي اش زدنا له رابطه رديناها ان سي ودرنا له واحد الهيدروجيناسيون وانتم لا رياكسيون ديال الهيدروجيناسيون راكم عارفين كيفاش كتكون كيتثبت لنا اش هنا اش هنا اش هنا دون مانيير 6 صافي هي اللي غتعطينا سي اش 3 سي اش 2 CH3 CH2 CH3 اللي هو لو كومبوزي بي تو سامبلومون. ندوزو دابا لا رياكسيون دفيرس. لا رياكسيون دفيرس شنو خصنا نديرو؟ خصنا ننطلقوا من واحد الكومبوزي اللي يكون فيه لالوجين. دونك شنو درنا هنايا حاولنا اننا ننطلقوا من هاد فرقنا هاد لو كومبوزي هذا اللي نورمالمون كتفيه غير رابطه وحده هنا سي اش 2 فرقناه على جوج قسمناه درنا اعتبرنا بان هذا ار واعتبرنا بان هذا ار بريم وزدنا على كل واحد فيهم سي ال هي اللي درنا هنايا سي اش 3 درنا لها سي ال و سي اش 2 سي اش 3 حتى هي زدنا لها سي ال اون بريزونس ولا اون رياكسيون ديال ان ا شنو غيعطينا؟ عطينا ثلاثه ديال لي برودوي بحال درنا في لي رياكسيون بريسيدونت غيعطينا ار غيتفاعل مع راسو ار و ار بريم يتفاعل مع راسو ار بريم و ار غيتفاعل مع ار بريم عطينا ثلاثه ديال لي برودوي من بين هاد لي برودوي اللي هما ار بريم عطينا لو كومبوزي بي. Donc, à partir d'autres composés, d'autres substrats, on a préparé le composé B. Nous avons la réaction, la question telle. La question telle, je vais prendre l'action du chlorure B sous irradiation ultraviolette fournit un mélange des deux isomères. C'est le pourcentage de 56% et le pourcentage de 44%. Donc, dans les conditions du bromaçon, il y a l'action du brom, il y a la substitution radicalaire par le brom. في هذا الكاد le brom les proportions ديال ليزومير سي بريم و دي بريم بس مفعول ديال سي و دي في الكاد ديال سي بريم و دي بريم ما عطيناش في الكاد ديال سي بحال 56 في الكاد ديال 44 عطونا 96 في الكاد ديال سي وعطونا في الكاد ديال دي اللي هو دي بريم عطونا 4%. يعني كنلاحظوا بان في الكاد ديال سي في الكاد ديال الكلوراسيون كان عندنا سي بواحد لو بورسونتاج تقريبا بحالو بحال دي وفي الكاد ديال البروماسيون عندنا بان السي il est avec un pourcentage plus grand à la déprime. Donc واش نقالوا لنا اول حاجه غنك دوني لو ميكانيزم دو فورماسيون دو سي اي تي. انا ما بغيتش نديتاييه لكم علاش لحقاش هو لو ميم ميكانيزم اللي درنا
اللي درنا في لو كور في لا سبستيتيوشن راديكالير. انا بغيتكم نتوما تاخذوا هذا لينيسياسيون وتصوبوا لينيسياتيف بلوتو وتصوبوه الراسه، وانا غادي نخلي لكم هكا لا سوليوشن هنايا جانبا باش كيفاش نقول لكم تمرنوا على هاد لو جونغ ديال لي زيكزام. سينو ندوزو لا كاستيون الثانيه. لا كاستيون الثانيه جو قال لك اكسبليكي لا ديفيرونس دو سيليكتيفيتي انتر لو كلور اي لو برون. انا غير هاد لا كاستيون سهله. اول حاجه سي كيتكتب لنا هو سي اتش 3 سي اتش 3 سي ال الكومبوزي دي هو سي اتش 3 سي اتش 2 سي اتش 2 سي. دونك كنلاحظوا هنا بان عندنا هاد لو كومبوزي سي سي ان كومبوزي ولا ان راديكال كي سكوندير، وهاد لو كومبوزي دي ان راديكال كي بريمير. شنو كتقول لنا la règle كتقول لنا un composé qui est moins sélectif moins réactif راه كيكون par la suite plus sélectif. شنو معناتها؟ يعني le composé اللي كيكون la réactivité ديالو ناقصه او لا فaible كتكون la sélectivité ديالو طالع. يعني كيمشي لا سيليكتيفيتي ديالو صافي دير كيمشي كيختار لنا لو راديكال كي بحال نقولوا بلو سبستيتويي. في هذا لو كا ديالنا شنو هو؟ انا غنشرح لكم باش ما تخلطوش. في هذا لو كا ديالنا شنو عندنا؟ نديرو هكا، عندنا الكلور وعندنا البروم. حنا كنعرفوا بان البروم الي موان رياكتيف على الكلور، دونك بما انه موان رياكتيف دونك هو لو بلو سيليكتيف. شنو غادي يدير لنا؟ غيمشي لنا غتكون لا رياكسيون ديالو او لا رياكتيفيتي ديالو بواحد لو بورسونتاج ولا بواحد لا بروبورسيون كبيره، بواحد نسبه كبيره على لو راديكال كي بلو سبستيتويي. في هذا لو كا ديالنا شنو هو؟ حنا عندنا هذا سكوندير وهذا بريمير. دونك شنو هو لو راديكال في هادو في السي والدي؟ شكون هو اللي غادي يعطينا واحد البروبورسيون كبيره الى رياجا مع البروم؟ بيان سور هو لو كومبوزي سي. عليها فاش درنا لاكسيون ديال البروماسيون على هاد لي دو كومبوزي في لو كا دو الكلور سي عطانا واحد لو بورسونتاج جو بونس ديال 56% ودي عطانا بورسونتاج ديال 44%، ولكن اون كا ديال البروم سي بريم عطانا جو بونس 90 عطانا 96%، وفي لو كا ديال دي بريم عطانا غير 4%. دونك هنا شنو كتبان لنا لا سيليكتيفيتي ديالاش ديال لو بروم. بما انه موان رياكتيف اذا هو بلو سيليكتيف، يعني كيمشي يقلب على داك لو كومبوزي اللي كيكون بلو سبستيتويي هو اللي كيرياجي عليه بواحد لا بروبورسيون كبيره. هذا هو هذه هي لا ديفيرونس ما بين لا سيليكتيفيتي ديال لو كروم ولا سيليكتيفيتي ديال لو بروم. هنا غنزيدكم غير واحد الحاجه هنا. دونك il va réagir préférentiellement، يعني هو كيفضل انه يمشي réagir préférentiellement sur le radical le plus stable. يعني هو ديما كيقلب على le radical le plus stable اللي هو في الحاله ديالنا le radical secondaire هو سي. دونك هذا هو هذه هي لا سوليوشن ديال هاد لا كيسيون هذه اللي كنبينوا فيها لا ديفيرونس ما بين لا سيليكتيفيتي entre le chrome et le brom. Et voilà هذه لا فيديو d'aujourd'hui. j'espère انها تكون مفهومه. Bien sûr, s'il y a des questions, خليهم لي sur Instagram ولا في لا بار ديال لي كومونتير، وانا ان شاء الله غادي نجاوبكم عليهم. ودابا خليتكم في رعاية الله.